وشكون هاد ال satanique هذا؟ عبادة الشياطين، اعوذ بالله. اولا تسد فمك، تسد فمك وسمع. Boys and girls، معانا ارتبير فحال ديما. دري بزاف منكم سولوني انا، قالوني نعاود لكم كيفاش بدات ديك story ديالي مع ال tattooing، مع الوشام. كيفاش واحد الانسان كيعرف بلي الوشام حرام، كيفاش جاتو فراسو واعي بان الوشام حرام، كيفاش جاتو انه يشم دراعو ويشم الناس ويشم الدريات شبه معريات وياخدها كحرفه تعتور. بزاف منكم سولوني وانا it's my honor، انا عندي الشرف انني نجاوب الاسئلة ديالكم. اولا الوشام حرام. كتعرف هذاك ال plan ديال كيجي عندك شي واحد كيقول لك باللي البنادم اللي كيكون واشم وكيموت هو واشم مثلا في شي بلاصة، قال لك كيجي عنده شي ملك، وهذاك الملك كيجيب واحد الحديدة سخونة مرة طايبه وكيحطها لك في ديك البلاصة اللي واشم انت فيها. شي واحد كيقول لك هذا ال plan ولا كيقول لك شي plan مشابه ليلو. انا شخصيا كنامن الصراحة بهاد اللعيبة، كنامن بها، كنامن باللي الجسد ديالك ماشي ديالك، باللي ما عندكش الحق انك تغير شي حاجة في الجسد ديالك. كنامن 100% باللي الوشم حرام، باللي غادي تصعب عليه واحد العقاب، يمكن يكون قاسي يمكن يكون لا، المهم غادي تصعب عليه. كنامن باللي الجسد ديالك ماشي من حقك انك تغير فيه شي حاجة. كنت انا من هذاك النوع اللي كيقول لك ولا كنامن باللي الجسد ديالي ندير فيه اللي بغيت، حتى طلعنا من شي انواع مع واحد الانواع كتلقى بنت واش مالك عينه بالكحله صاحبي، كتبان لك عينه بحال شي بوله كحلة هكاك، ولات عينه بالوشام، كيشبروا يبرا في الوشام وكيدخلوها في عينهم كيوشموا عينهم. كتبغي تدخل معاهم في نقاش هما كيدخلوا لك من هذاك الباب ديال ان my body my choice، ديال الجسد ديالي ندير به اللي بغيت. وانت بما انك تامن بحال هما كيامنوا، ولا انك كتامن بداك الشيء اللي كيامنوا هما بان my body my choice، نقولوا له بحال هكا، فانك ما كتقدرش تغلبهم في هذاك النقاش، فهمتي؟ كيقول لك الجسد ديالي ندير فيه اللي بغيت، وانت كتقول لهم ولا كتقعد تشوف فيهم تقول لهم okay، ما عندك ما تقول لهم. لذلك هادوم ولا طلعت مع بنت بحال هكا صاحبي، واش مالك عينه بالكحله صاحبي، و شحال نقول لها صاحبي؟ نقول لها جيتي خايبة، جيتي وليتي piece of shit، وليتي طرف ديال الزبل. ما من داك النهار ما بقيتش انا كنامن بديك اللعبة ديال my body my choice، your body، ولكن ما عندكش ال right اصاحبي، ما عندكش الحق انك تبدل شي حاجة في الجسد ديالك. عمر دمو البنادم تعطي الحرية يدير شي حاجة، عطي الحرية شبالك وجهك مع سما مع الحيط. هادو هو بنادم ما تعطيش الحرية يدير شي حاجة. اللعيبة ديال my body. وهذاك المرة شفت بنت جرى لك دري كلب، دري كلب جرى، كتقول لها السلام، كتقول لك trans، ما عرفتش دين موش سميتو ديك الجندر، واحد الجندر خرج ديال الكلاب حاشاك، بنت كتعجر دري كلب، هو كيقول لها هاو هاو. يلا يلا شاد تخرمز معاهم اصاحبي، تزيد مع الهضرة تعيط لك البوليس. يلا بنادم خانز مرة معفن اصاحبي، فوق هذا هو بنادم اصاحبي، عمر دين مو. يستاهل الحرية ولا شي حاجه. لذلك يا صديقي، طلع مع شي goat girl، مع شي goat مغربية بحال هكا، ودير معها في شي كافي، وتجي لك لبسه شي كراب ولا لابسه شي مصيبه، وتقول لك هادشي، وتقول لك my body. لا، my body عبد my body الحمار. سيري لبسها لك الخنزه، سيري لبسها لك نقول على باباك. كنت غنقول باباك ولا ماماك؟ شنو قلت؟ كيفاش واحد الانسان متعصب اللي هو انا وشم؟ كيفاش؟ اولا ما كنتش انا متعصب، انا هي كتزين ما كنتش متعصب، كنا عادي فهمتي. كنت كنرسم، كان كيجيبني الرسم وهذا شعري كيوصل فمي، كيدخل لي فمي شعري، ما بغاش شعري يدخل لي فمي، واخا كان خاصني وجهي خاص يكون fixe قدام الكاميرا، ولكن شعري ما خصوش يدخل لي فمي. المهم بدينا بواحد الشغف ديال الرسم، كنا كنرسمو مزيان، وكان عزيز عليا ال cyclisme. ما عرفتش الصراحة كتنطق بحال هكا، ما اصلا حتى واحد فيكم ما كيعرفو، واخا النطق صحيح النطق غلط. كيعجبني ال cyclisme، كنت كنرسمو سير قلب عليه شنو كنت على ال cyclisme، وبدا كيدخلني داك الشغف فهمتي. تعرفنا على شي نمرات، تعرفنا عليهم، والنماري تعرفنا عليهم، تعرفنا على شي avatars ياك، كانوا كيديروا الخواتم هنا في هاد الصباع الغليظ بحال داير هنا، تعرفنا عليهم بحال هكا. كتلقى بنيته واش مالك في الاخر ديال الظهر ديالها، دابا هي العزيزيمه ديالها، هي واش مالك الفوق هكا شوية، يعني فاش كتلبس مثلا لبست شي تيشيرت معصب كبير البوط، هالدور طالي بحال هكا الظهر، تلقى راهي ماشي معنا في دارها، واش كتجي واعرة الصراحة، واعرة بداك ال cyclisme. فين درتيها حبيباتي؟ درتها في باري. انت ماشي مغربية؟ لا جيت vacances اخويا، ياك اختي راك مثيرة، جيت بداك الطاطو وكتبطلها بلاص الحرام، كيجوعني بهذاك الطاطو. كان كيجي مثلا شي دري، مثلا دري صاحبك كتعرفو صاحبي، كيجي تا هو ضرب لك مثلا، وهادي اللي سطرني مرة صاحبي، كان دري دخل la salle، ربى واحد الكتف، ربى ال biceps triceps الى اخره، وضرب لك واحد الشمام من الفوق حتى لتحت، يدو كاملة. عرفتي عاود الحرام جا خلينا من الوشامات ديال كازا سلاك، تلقى واحد واش من خديجة واش من بداك الوشام الخضر، كنطلع لك الوشام de qualité صاحبي. جا الحرام وجا واحد ولد الحرام، جا واعر صاحبي، ولد الحرام ولد الكلبة، جا واعر صاحبي. هذاك ال tattoo arm عجبني الصراحة، عجبني هذاك التاتو كشخص اللي مولوع بالرسم، عجبني بزاف، عجبني بزاف هذاك ال look، بقى لي في بالي. كنت غنديرو تكون عندي انا شي ساطع بحال بوس لي مماك، بوس لي يدي، بوس لي دراعي، راه حط عليا مليون فرانك، حطها تماك بطل بوسيها. كنت غندير هذاك الشيء ما نديرو صافي. طلعنا لباري، اول حاجة درناها حيدنا ال virginité، ثاني حاجة وشمنا اليد، حيدنا ال virginité هادي اول حاجة، ثانيا وشمنا يدنا، وشمت يدي من الطاقة. السلام عليكم. وعليكم السلام. وليت ساكتة صاحبي، وليت so fucking ساكتة صاحبي. عرفتي شحال من بنت قالت لي راه جيتي ساكتة بداك الوشام، الادرينالين كان كطلع مع اتصلت بويا تهزك هذا صاحبي، fuck ال ego كيطلع وداك الشيء كلشي كيطلع، الادرينالين ال ego كلشي كيطلع فيك. فاش كتقول لك شي بنت جيتي ساكتي كلشي كيطلع فيك، كتولي واعر بخير، كتولي حياتك زوينة. شي تقول لك امك الله يرضى عليك، تقول لك مليون مرة، ماشي فحال شي بنت قالت لك جيتي sexy. ماي واعر الصورة صاحبي. fuck. وشمت يدي كامله. اولا كما قلت، كنت شفت داك الدري صاحبي اللي وشم يدو كامله، جا سكسي مع مخو، جا سكسي مع راه عجبني انا، عجبنا انا دري وعجبنا صافي واعر. ثانيا واخا تشوفني زوين cute رطب، راه انا كنت من داك النوع اللي كيشرط يدو، فهمت؟ انا كنت فاش كنت نشرط يدي ويدي ولات كاملة مخرمزه، وفاش جات l'opportunité وشمنا يدنا كاملة باش نغطيو المنكر، فهمتي؟ عليها وشمنا يدنا كامله، باش عاوتاني ندبر على شي girlfriend تكون good مع مخها، نقول لها عضي لامك يدي عضيها، تقول لك يدك سيكسي بلوشه، نقول لها عضي الحمار ديماك عضي، وصافي وشمنا يدنا كامله. قال لك الحريقه ديال الوشام، الحريقه ديال الوشام كاينه الحريقه ديال الوشام، غير هو كتعرف مثلا باش كتمشي la salle كتريني مثلا، كتريني مزيان الفخطه كتحرقك مزيان، واخا هي كتحرقك ولا مثلا صدرك بدا يحرقك وانت كتريني، ديك الحرقة زوين كتقول راه عطايا غادي يعطي واحد النتيجه، ديك الحرقة زوين كتقول راه كاينه النتيجه، غادي تبان النتيجه، راه شي شهر ولا جوج راه غادي نولي فحال كوكو ولا شي حاجة بحال هكا، غادي بزيلات غادي يطرطقوا، فهمتي؟ الفخطه حتى هي تخرج. ديك الحرقة ديال la salle ولا ديال ال training الا كتريني كيكون زوين هذيك الحريقه، وفحالو وشام كتوشم يدك كتقول انا واحد ولد الكلبة نولي سكسي مع مخي، فهمتي؟ صافي كيعجبك داك الوشام، كتقول صافي ساعة واحد الساعة واحد الساعتين ديال الوشام، من موراها غنشوف راسي في المراية، غنشوف يدي بالوشام tattoo، oh my God صافي I will be looking so fucking hot اصاحبي، I will be looking so fucking hot. ما كتكثرتش انت الى داك الالم، حيت عارف النتيجة غتكون worth it، النتيجة كتسهل على قد داك الالم، على قد داك النتيجه، فهمتي؟ بنتك كتوشم بالسلسه اصاحبي، المصيبة ديال الالم كتقول لك كيفاش كتصبري، كتقول لك شنو كتقول الحبيب ديالي، كتقول لك it doesn't matter the pain if I'm gonna look greater ولا hotter، كتقول لك ما يهمش الالم اذا كنت غادي نبان مثيره، فهمتي؟ بالفصحى حبيبي، فهمتي؟ مثيره doesn't matter اصاحبي، بغيتي تبان واعر، بغيتي دير الفلوس اصاحبي، نوض خدم على ال carrière ديالك اصاحبي. صح جهنم جحيم. بزاف دابا كيدخلوا عند ال reels كتب لك شحال العبادة الشياطين، هذا اول وجهه كي داير اصاحبي، كيبدا يكتبوا بحال هكا اصاحبي. علاش جدنا خويتم هنايا، درنا خويتم. دابا كتلقى الدري كيتفرج، كيطلع له انا لابس خويتم، كيدخل ال commentaire اش هذا عباد الشياطين، تك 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 يكتب، كيشوف عاوتاني شعري ملوي، اش هاد الكماره كي داير، شو كي داير. انا سمعت عندكم gays صاحبي، gays صاحبي كيديروا فيديوهات وكنشروهم اصاحبي، وانتم كتفرجوا فيهم عادي. علاش اصاحبي شد، علاش اصاحبي بنتك كتشطح اصاحبي عاهره، انت حال فمك فحال شي حمار، كتمصر عليا، كتسمن عليا بالعربيه، كدير العادة ماشي الشريه، كدير العادة السرية للدريه، كتشطح تجي لعندي تقول لي شو وجهو كي داير، بزاف على طاسيتي ماك، شو شي حمار. حاول يقول لي شي حاجة فحال هكا، نعلق ديال مو في هذاك فين كاين هذاك الجاكيطه الجلد، غنعلق الحبيب ديالي تماك، فهمتي؟ كنضحك معاكم والله تا كنضحك معاكم، كنبغيكم بزاف الصراحة. شوف جهنم عمرني ما يجيني واحد الشك باللي عطا يكون هذاك هو المسار ديالي، واخا شنو ندير، جهنم ولا الجحيم كما كيكتبوا، كاع كيجي من الكلمة الجحيم. كتحس بالصهد غير بمجرد انك كتسمع. عمرو ما يكون المسار ديالي لجهنم، واخا ندير شنو ما ندير، عمر. الشيء ما يكون المصير ديالي. تيعني دير راسك ما سمعتينيش. I don't give a fuck. عمر من كيجيني في بالي راه هذا كيكون هو المصير ديالي، واخا ندير شنو ما ندير، فهمتي؟ هادي punto. نوشم يدي، نوشم mon corps كامل، الجسد ديالي كامل، وشمو عمرني ما يجيني في بالي راه هذا كيكون هو المصير ديالي، فهمتي؟ فهمتينا الحبيب ديالي. so عافاكم، وعاد قبل هاد واحد كتب لي الكفارة بالله. دابا دير الوجه ديال الكفارة بالله. شوف la carcasse كي دايرة، شوف la carcasse كي دايرة. دابا دير الوجه ديال الكفارة بالله. شوف هادي الوجه ديال الكفارة بالله. I don't think so اصاحبي، I don't think so اصاحبي، I don't think so. وصيصة الدراري، see you later. وانا توحشتكم الصراحة. واحد بنوتة قالت لي السلام عليكم دوزر. دوزر اولا ماشي دوزر حبيبة، it's دوزر. سمعتيني؟ ايوا صافي، c'est ça. See you later الدراري، and I really hope so.